في هذا الفيديو راح نتكلم عن أسئلة على السرعة المتوسطة. أول شيء لازم تعرف معادلة السرعة. إذا قال لي بالمسألة أن السرعة ثابتة فراح أقول V هي المسافة المقطوعة خلال وحدة الزمن. هذا اللي قاله غاليليو. لازم نتعلم أول شيء شلون نرتب المعادلة. فلنفرض أن احنا نبي نعزل الدي، فلنفرض أن المطلوب بالمسألة هي المسافة، فلازم نعزل الدي. شو الحل؟ أي متغير بهالطريقة هذه تشوفه لازم يكون لا مقام، ومقامه هو واحد. فلازم تتعلم طريقة الضرب التصالبي أو الضرب التقاطعي. فنحط نفس الإكس ونحدد المطلوب. لازم تحفظ هذه العبارة: المضروب في المجهول تحت. المجهول في هذه الحالة راح يكون دي، لأن هذا هو المطلوب بالمسألة. المضروب فيه اللي هو الواحد، وبالتالي هذا راح يكون تحت. أما الفي والتي مو مضروبين بالمجهول، فهذا اللي راح يكونون بسط. راح يقول الدي تساوي الفي ضرب التي على واحد. فأنت تقدر تكتبها بهالطريقة هذه. الواحد هذا غير معتبر، فدي تساوي في تي. أنا أفضل أنك تحفظ الصيغة بهالهيئة أفضل من هالهيئة، لأن هالهيئة أسهل بالترتيب. في طريقة ثانية لترتيب المعادلة، واثنيناتهم يؤدون إلى نفس النتيجة. أنا بيعزل الدي، لاحظ أن التي هذه هي مقام، فأنا بيعزل الدي فلازم أطير هذا المقام بأي طريقة. شلون؟ لما أضرب هذا الطرف بتي، لما تضرب تي يعني التي هذه بالبسط، فالتي هذه راح تروح مع التي هذه، ولأن هذه معادلة فاللي تسويه على الطرف الأيمن لازم تسويه على الطرف الأيسر. فهني راح نضرب تي، فإذا الدي تساوي في بالتي. زين، إذا عندنا هالمعادلة هذه نفسها ونبي نعزل التي، شو الحل؟ نفس الطريقة راح نسوي ضرب تقاطعي. هذا المقام له واحد، ونحدد المجهول. هو إذا كان المطلوب بالمسألة تي فهذا هو المجهول، فنقول المضروب في المجهول تحت. المضروب بالتي اللي هو الفي، فالفي هو اللي راح يروح تحت، فراح نقول تي هي الدي على الفي. في طريقة ثانية، إذا كان المطلوب بالتي فأنا لازم أطير الدي وأصعد التي هذه لفوق، لأن التي هذه مقام. شو الحل؟ إيش راح أسوي؟ لاحظ إن الدي بالبسط، فعشان أشطبها لازم أضرب بواحد على دي، فالمقام راح يروح مع البسط، واللي سويته بالطرف الأيمن راح أسويه بالطرف الأيسر. فيصير انتبه هني في واحد، فواحد على تي يساوي في على دي، لكن أنا بالتي ما بي واحد على تي. شو الحل؟ إذا قلبت الكسر في هذا الطرف لازم ينقلب وياه في هذا الطرف. فعلى سبيل المثال أنت بتصعد التي فوق فيصير تي على واحد، أنت قلبت هذا الطرف، فهذا الطرف إجباري لازم ينقلب، لأن هذه معادلة. الطرف الأيمن لازم يساوي الطرف الأيسر، فيصير دي على في. فإذا تي هي دي على في. إذا كان معطيك المعادلة بهالصورة هذه وقال لك أبي الفي، أول خطوة إن إحنا نحدد المجهول اللي هو الفي. ثاني خطوة نقول المضروب في المجهول تحت. المضروب بالفي هو التي، فالتي راح تروح تحت، ففي يساوي دي على تي. أو إذا تبي تسويها بالطريقة الثانية راح نضرب طرفين. لاحظ لازم أشيل تي، فراح أضرب الطرفين بواحد على تي. ليش بواحد على تي؟ لأن التي هذه تعتبر بالبسط. لاحظ أن مقامهم واحد، فإيش راح أقول؟ راح أضرب بواحد على تي، وهني أيضا بواحد على تي، فهذه راح تروح مع هذه، فيصير الفي هو الدي على التي. على فكرة إذا قلت لي دي في تي أو دي تي في، كلا الصيغتين صح، لأن الضرب هي عملية إبدالية، فالترتيب مو مهم في عملية الضرب. لكن في طلاب ضعاف بعملية الضرب والقسمة وترتيب المعادلة، فيحبون المثلث. وانت إذا كنت حافظ هالقانون لاحظ أن شرطة الكسر هذه راح نحطها هني، الدي فوق، فراح نحط الدي فوق، والفي والتي نحطهم تحت. سواء حطيت الفي على اليسار أو التي على اليسار مو مهم، لأن مثل ما أنا قلت الضرب عملية إبدالية. إذا تبي الفي راح تغطي هذه، فتقول الفي هو الدي على التي. وإذا تبي التي راح نغطي على التي، فنقول أن التي هي الدي على الفي، وهكذا. وإذا نبي الدي نغطي دي، فنقول الدي هي حاصل ضرب الفي بالتي. فهذه هي طريقة المثلث. قبل ما نروح على المسائل في شغلة لازم نتفق عليها: السرعة بالكيلومتر على الساعة، وشفت الزمن بالساعات، وشفت
المسافة بالكيلومتر فما يحتاج نحول إلى الوحدات الدولية اللي هي الSI يونت. أما إذا شفت بالمسألة مثلا كيلومتر على الثانية وشفت المسافة كيلومتر، هني في وحدة دولية فلازم نحول كل شيء إلى الوحدات الدولية، فالكيلومتر لازم يتحول إلى متر وهكذا. والعكس صحيح، إذا شفت متر على الساعة فهني في وحدة دولية لازم نحول الوحدة الثانية هم إلى وحدة دولية اللي هي من الساعات نحولها إلى ثواني. أكمل راكب دراجة مرحلة 1500 متر من السباق في 37.5 من الثانية، فما هي سرعته؟ نحط المعطيات أو خلونا نرسم هذا الطريق. فلنفرض أن السايق كان عند A، نفرض أن هذا هو البايك، هذا السايق كان في سرعة احنا نبيها ما نعرف هذه السرعة، وتحرك من A إلى B. طبعا هذه نقاط افتراضية من عندي عشان نفهم المسألة. فقال لي أن المسافة هذه من A إلى B D، لا تنسى أن D من كلمة distance، فالمسافة 1500 متر، والزمن معطيني إياه T من كلمة time 37.5 سكند. القانون يقول أن ال V هي المسافة المقطوعة خلال فترة زمنية معينة. المسافة المقطوعة 1500 والفترة الزمنية هي 37.5. نحط هذا بالآلة الحاسبة راح يعطينا 40 متر على الثانية. بس انتبه أن السرعة هذه هي السرعة المتوسطة، لأن ممكن السائق يتعب ويبطئ أو يكون في بداية السباق فيزيد من نشاطه ويسرع. فالسرعة المتوسطة ما تقول لنا متى توقف ومتى أبطئ، فهي ما تقول لنا عن التفاصيل. إذا قست المسافة التي قطعتها الحلزونة بالسنتيمتر والزمن بالدقائق، فأي وحدة ستستخدم لسرعتها؟ نحط قانون السرعة. السرعة هي المسافة على الزمن. على طول راح نعوض بالوحدات. قال لي إن المسافة بالسنتيمتر والزمن بالدقائق، هذه هي الوحدة السنتيمتر على الدقيقة. أي مما يلي لا يمكن أن تكون وحدة السرعة. أول شيء نحط القانون، فنقول V هي D على T. الحين الD هذه مسافة، فلازم يعني تكون بالأمتار أو تكون بالكيلومتر أو تكون بالميل أو تكون بالسنتيمتر. أما الزمن فهذه أما تكون بالثواني أو تكون بالساعات أو تكون بالدقائق. فإذا العلاقة بينهم علاقة قسمة. هني رقم 1 قايل لي الثانية على المتر، فهذه لا يمكن أنها تكون وحدة السرعة. هني رقم 2 قايل لي كيلومتر ضرب الساعة، احنا قلنا العلاقة بينهم قسمة، فهذه الإجابة خطأ. متر على الثانية وهذا صحيح لما تعوض فيها بالقانون. كيلومتر على الساعة هذا هم صحيح، لكن متر ضرب الثانية هذه العلاقة خطأ. يبين الجدول الأدنى معلومات عن 3 سيارات تسير على طريق سريع، ومعطيني الجدول ومعطيني يبي أي سيارة هي الأسرع وأي سيارة هي الأبطأ، فلازم نحسب السرعة لكل سيارة عشان نعرف أي واحدة الأسرع وأي واحدة الأبطأ. لاحظ أن الزمن ثابت، الزمن ما تغير، فالسيارة اللي تقطع مسافة أكبر خلال نفس الزمن هي الأسرع. هذا بالنظر، لكن خلونا نحل. فبالنظر السيارة جيم هي الأسرع لأن قطعت مسافة بنفس الزمن، فهي قطعت المسافة الأكبر. فإذن راح نقول V1 أو V1000 اللي هي الدي على التي. الدي اللي هي 80 والتي اللي هي 50، راح يكون الجواب 1.6 كيلومتر على الدقيقة. في باء نفس الشيء دي على تي، لكن نعوض بال72 للمسافة و50 بالنسبة حق الزمن، راح يعطينا بالآلة الحاسبة 1.44 كيلومتر على الدقيقة. في جيم القانون ما تغير، فنعوض بال85 للمسافة، أما الزمن نفس ما هو 50. فهذه السيارة راح تكون أسرع، فراح نقول له أن أسرع سيارة هي جيم وبعدها ألف، والأبطأ هي باء.